غنية الشامي النسخة الأصلية. إيه. أنا مشانك عم قاتل وانت في حالك تبهدلني. بس يعني امتى بنجتمع انا وياك بمكان واحد؟ يعني أقبر حالي وانت تكفني. لا. أنا مشانك عم قاتل وانت في حالك تبهدلني. انا في حالي بتبهدلك؟ ان شاء الله لسه بدي بهدلك مزبوط. يعني اقبر حالي وانت تكفني. لا بدي أقبرك. لو انت امي لبنتك كمان، لو انت امي لبنتك كمان، لو انت امي لبنتك كمان، قومي يلا خديني مشوار. ان شاء الله بدي اقوم دعوة. انا زعلان عليكي لك يا امي. ما تزعلي على غالي. لك يا امي. انت وامك. صبرة صبرة صبرة، أنا عليكي والله صبرة، أنا قلبي والله عمري صبرة، بكفي بقى. الله يصبرني بجاه الحبيب محمد. اسمعي قلبي بدقة وحياة الله هلا، انت وانا نسافر برا. بحلوا لك هالسام ويطلع لنا الجواز ان شاء الله. والله يا بايتي انا حنسافر واتركك. ما حلوة؟ كيف؟ بتطير. كيف ال system ديكور التنفيذ الحان؟ كيف بتطير العقل، ما شايفه عقلي طيران. ما شايفه. لا لا فيها. بدي اقوم هلا اربط راسي مشان ما تطير الفرحه من راسي. ان شاء الله بيقبرني. انت وامك.